مستحيل تعطيو هذه الوصفة تاع ميني مطلع، يجي مفرمج متشخشخ ويقطر بالبنه وخفيف كالريشه، اللي حترافقوه مع الشوربة تاعكم ولا مع la soupe. غير احتفظوا بالوصفة حديروا بها حاله هذا رمضان. في ليان نديرو 3 كيلات تاع الفارينه، نزيد لهم مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، زوج مغارف تاع لحظة، نص كيله تاع السميد يكون رطب، شوية تاع السكر، نخلطوهم ونليموهم بالماء دافي ما يكونش سخون باش ما يحرقناش هذيك العجينة. نزيدو الملح تاعنا، نعجنوهم شوية ونزيدو شوية تاع الزيت حوالي زوج مغارف، نكملو نعجنوهم مده 5 دقائق ونخلوها ت reposer. في مقلة نديرو شوية تاع الزيت ونرمو الكمية تاعنا تاع البصل، نخلوهم يتقلاو مليح، نرمو لهم الكمية تاع ال poulet وتاع الحار، نزيدو نخلوهم يتقلاو ونرمو لهم les épices، العكري، الفلفل الكحل والملح. كي نشوفوهم طابو نرمو الحبيبة تاع الطوماطيش تاعنا باش تكمل طيب معاهم، ونزيد لهم 3 حبات تاع ال fromage و la farce تاعنا اللي واجدة. ونجيبوا العجينة تاعنا نطيحوا لها الخميره ونشكلهم كريات صغيرة بالاستعانه بالحلال، نحلوهم ونفرسيوهم، زدت لهم شوية تاع fromage râpé ماشي ضروري، نشكلهم على شكل قرصات صغار ونخلوهم يخمروا مده 15 دقيقة. ونجيبوا الطاجين تاعنا لازم يكون فوق النار، يكون سخون بزاف، ونطيبوهم شهية طيبة.